عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم اليوم لنساوي كيل بالزيت، طبخة بسيطة وطيبة تشبه السلق بالزيت والسبانخ بالزيت، بدها تعجبكم كثير ولذيذة وصحية. يلا نطلع على الجنينة، قولوا بسم الله وصلوا على النبي. هاي هو الكيل، هيك اسمه بيطلع، طعمته بتشبه السبانخ أطيب. هلا نقسمهم، زارع قدامهم خيار، اللهم صل على النبي، صلوا على النبي. ناخذ هلا كمان بصل اخضر، وتغلي المي بنحط بجواتهم ورق الكيل بنقص، بنقصهم بيعدوا لهم شي دقيقة زمان بالمي المغلية، بعدين بنقيمهم رأسا وبنحطهم بحمام مي باردة. بالوقت هذا بنقسم بصلة وسط لأشياء صغيرة، عنا شي 4-5 أسنان توم كمان بدنا إياهم، اكتبوا على أصابعكم. وعنا بصل أخضر من الجنينة كمان، هلا 4 معالق زيت زيتون، خليه يحمى شوي، بعدين مسقط فيه بصلات، بنقلي البصلات شوي قبل ما نحط التومات. تومات شي دقيقة زمان، بعدين بنحط الكيل. بالعربي شفت الترجمة تبعه مكتوب عليه كرنب، فما بعرف هذا صحيح مو صحيح. كرنب طلعوا عليه، انجليزي كيل اسمه. برجيكم اياه شلون على بالزريعة، بشبكة الزريعة بالجنينة، ريحة حلوة. هلا بنحط الكيل، نحرك نخفف عليها وبنقليها شي 5 دقايق. ما شاء الله ريحة بتاخذ عال. هلا بنحط لها نص معلقة صغيرة ملح، اللي بحب اكثر يعني انتو عندكم 7 بهارات، كمان نص معلقة، شوية صنوبر، ومعلقة كبيرة او معلقتين حمض. اللي بيحب النكهة تبع دبس رمان بيقدر يحط لها معلقة دبس رمان. هلا بنحطها بصحن تقديم قدامه مخلل. بصحة وعافية، طيب كثير، ان شاء الله تجربوا بيتكم يعجبكم. لا تنسون الشير واللايك والسبسكرايب. عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.